السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى تكونوا على خير وبخير اخواتي، وكنرحب بكل ان شاء الله اللي التحق بيا. كنقول لهم مرحبا بكم، ونتمنى على سيدي ربي ان شاء الله تفهموا هاد الدروس مزيان وتستافدوا منها، وان شاء الله نتمنى كل خير. الوغ بالنسبه لا جيب ابانو اللي غادي ندير اليوم ان شاء الله، غادي ناخذوا لي ميزور. بعدا سي كوا اون جيب ابانو؟ اون جيب ابانو سي اون جيب فيها لي بانو. غادي ناخذوا اون جيب ابانو فيها 6 ديال لي بانو. 6 ديال لي بانو غادي نديرو 3 ديال لي بانو القدام و3 ديال لي بانو في الظهر، وكل بانو كيكون قد البانو اللي حداه، ما كيكونش بانو واسع او بانو ضيق، لا كيكونوا كلهم نفس القياس. الوغ اش غادي ندير؟ غناخذوا مثلا ناخذوا هاد لي ميزور. طور دو تاي خدينا 84 وطور دو كوندونج خدينا 106. كناخذوا باش ما كيجيش لا جوب مزيره 106 زدنا على 6 عطاتنا 112 سنتيم في الدوره كامله ديال لي هونش. باش كندير ربع ديال لا جوب كناخذ 112 قسمنا على 4 تعطيك 28 سنتيم. دونك عندي شنو؟ عندي 28 سنتيم في كل ربع ديال لا جوب. هي هذه. هنا نفرضوا هذا هو الكادر ديال لا جوب ديالي. هنا الحزام، ما بين الحزام و لي هونش قلنا 22 سنتيم، وهاد لي هونش هنا هما هادو. هذا ربع فيه 28 وربع فيه 28. هنا وسط القدام وهنا وسط الظهر، وهذا اللي كتشوفوه هنا هو الجانب ديال لا جيب ديالي. اش كنديروا؟ كناخذوا النص هنا، كنخدموا ديما بلي هونش قلنا ياك. كناخذوا دابا باش نشوف شحال غادي نحيد في الحزام، باش ما يجيش الحزام قد لي هونش، ما يمكنش. كناخذوا النص ديال لي هونش كنقصوا لنا النص ديال الحزام. 56 خدينا ناقص 42 عطاتنا 14 سنتيم. هاد 14 سنتيم هي اللي عندي زايده اللي خصها تمشي في الحزام، خصها طير ما تبقاش. اذا بالنسبه ديالي هاد 14 سنتيم شنو كندير بها؟ كنمشي بها كنحيدها في بلاصه فانا تكون عندي الخياطه في لا جوب. بما ان كندير اون جوب ابانو، عندك البانو الاول في القدام وبانو الثاني وبانو الثالث. هاد البانو هاد القدام هذا لو بانو جوج، البانو الثاني في وسط القدام ما كاينش الخياطه. وكذلك بالنسبه للظهر اللي خدينا الظهر البانو الرابع والخامس والسادس وسط ديال الظهر ما كاينش خياطه. كاين الخياطه في الجناب وكاين الخياطه هنا ما بين نقولوا لو كوتي والنص وسط الظهر وسط القدام. وكذلك بالنسبه للظهر كاين الخياطه في الجانب هي هذه، وكاين الخياطه هادوز ما بين وسط ديال الظهر هو هذا وما بين الجانب ديال الظهر. اذا اش كناخذ 14 سنتيم كنقسمها على 3 فانا دوز خياطه عطاتني 4.6. 4.6 غنديرها في كل قلب غادي ندير 4.6. بس باش نحدد دابا شحال غيكون عندي في البانو. كيفاش كندير؟ كناخذ غنكتبوا لكم هنا باش يبان لكم. كناخذوا الدوره ديال لي هونش كامله. شحال عندي 112 الدوره ديال لي هونش كامله. هاد 112 ديالي 112 سنتيم كامله غنقسمها على 6. عندي 6 ديال لي بانو. 112 غنقسمها على 6 غتعطينا الوغ يساوي 48 غتعطينا 18.6. 18.6 في كل بانو خصو يكون عندي. الوغ بالنسبه للقدام الربع ديال القدام شنو عندي؟ اش قلنا؟ وسط القدام ما كايناش الخياطه. دونك في البانو الاولاني اللي كتبت هنا بلو فيغ غادي ناخذ غير 18.6 نقسمها على 2 غتجيني 9.3. القياس ديال البانو هو هذا. وعاد اوبلي باش كتكملي 18.6. والبانو الثاني نقولوا بي او الثاني هو هذا غادي يكون كامل غندير فيه 18.6. هذا بالنسبه للربع ديال لا جيب طوات ديال الربع ديال القدام. بالنسبه للربع الظهر غادي ناخذ وسط ديال الظهر كذلك. هنا وسط ديال الظهر شنو قلنا؟ ما كايناش خياطه هنا، فهمنا؟ اذا هاد الدي عندي انا هنا هاد لو بانو نقولوا السادس او الدي غادي نديرو فيه 18.6 نقسموه على 2 حيت وسط ديال الظهر ما كايناش خياطه. دونك نفس الشيء غادي نديرو هنا 9.3 القياس
ديال البانو ديالي. البانو الاخر اللي بقى لي ما بين نقولوا وسط ديال الظهر وما بين الجانب ديال الظهر، الجانب دو كوتي ديال الظهر، لو كوتي ديال الظهر وسط ديال الظهر، البانو الاخر غادي يكون كامل، غيكون فيه 18.6 هكذا. اذا لي كالب ديالي خدينا 3 ديال لي كالب، كل كالب فيه 4.6 قسمنا على جوج، وكناخذ القياس ديال شاك بانو وجو كنطول هاد لو ميليو ديال لي كالب ديالي حتى لتحت من هنا دوز خياطه. وكذلك بالنسبه للجانب كناخذ لي كالب ديالي ها الجانب هو هذا دو كوتي من هنا ومن هنا، وكناخذ لو ميليو ديال هاد الكالب، هاد لي كالب، وكنمشي به هذا هو الجانب ديالي هنا باش دوز خياطه. كذلك هنا بالنسبه للقدام النص ديال البانو ديالي وسط القدام هو هذا، الكالب ديالي هو هذا حتى هو 4.6 قسمته على 2.3 وكنمشي موسط ديال الكالب ديالي كنهبط به حتى لتحت ديال لاجوب ديالي. اذا شنو عندي لي بانو 18.6 هنا 18.6 9.3 بالنسبه ديال وسط الدار حتى غادي يكون اوبلي، وبالنسبه للقدام كذلك غادي يكون 9.3 غادي يتناتوب على جوج. بالنسبه باش نفصل لاجوب ابانو ما نحتاجش هاد لي بانو كاملين، كناخذ غير ان سول بانو هادي كنخدم لاجوب كامله. ناخذ مثلا البانو بي غادي ناخذ ان سول بانو وعليه كندير لاجوب دغوا لاجوب ابانو. بالنسبه للبلدي ما عنديش لاجوب دغوات صافي با جولي. اش كندير باش ندير لي فازمون ديالي؟ غادي نديرو ان شاء الله النوبه الجايه نكون كيفاش كنديرو لي فازمون، مي غادي نديرو سور ان باترون بالقياس هاد القياسات حقيقيين، نديرو سور ان كرون باترون باش نقدروا نفصلوا ان شاء الله لاجوب ابانو. نتسناو تكونوا فهمتيو الدرس مزيان. اللي كان شي استفسار خليو لي في لي كومونتير وانا نفسركم ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى اللقاء ان شاء الله الدرس المقبل. وكنت وعدتكم غادي ندير السلسله وغادي ندير السمطه تنفصل ان شاء الله لاجوب ابانو. ديك الساعه نقول لكم كيفاش تفصلوا، كيفاش تخيطوا السلسله، كيفاش تخيطوا السمطه. الى اللقاء ان شاء الله في الدرس المقبل بحول الله وقوته.